عسلامة يا جماعة، شنحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. كيف ما وعدتكم باش نجرب معاكم les gâteaux اللي انا يعجبوني على الاخر الراس العام. donc جيتكم اليوم ب recette جديدة اللي هي recette gâteau succès praliné. succès praliné سهلة برشا وبنينه، هي عبارة على طبقتين biscuit dacquoise وفي وسطهم طبقه تاع crème mousseline مخلطه بال praliné. donc نودكم ولا نشهيكم. يلا نبداو في ال recette نتاعنا. اول حاجة باش نبداو بها هي ال crème pâtissière. ال crème pâtissière نتاعنا باش نستحقوا 370 مليلتر حليب، باش نزيدوه واحدة سكر فانيليا، وباش ناخذوا 100 غرام سكر نتاعنا باش نقسموهم على مرتين، باش نقسموا شطرهم مع الحليب ونحطهم يغليو، والشطر الاخر باش نحطهم مع العظم ونشي ونركضهم مليح. dès que يغلي الحليب نتاعي مع السكر اللي حطينيه معاه، باش نزيدوه بشوية بشوية على العظم والنشا، وبعد نرجعوهم للكسرونه ونطيبوا الكريمة نتاعنا. بعد ما تطيب الكريمة نتاعنا باش نفرغوها في صحن واسع ونغطيوها بال papier cellophane ونخليوها تبرد. لل praliné نتاعي باش نستحق 50 غرام لوز مع 50 غرام بوفريوه محمصين، وباش نستحق معاهم 100 غرام سكر و25 غرام ماء، باش نحطوهم على الغاز لين يغليو. وقتها نزيدو عليهم البوفريوه واللوز ونقعدوا نحركوا فيهم لين يذوبوا ويتكرمل السكر نتاعنا. من بعد نحطوهم على papier cuisson حتى لين يبردوا باش نرحيوهم. لل biscuit dacquoise نتاعي باش نستحق 4 ابيض عظم، باش نركضهم شوية لين يخرجوا شوية كشكوشه، وناخذ 100 غرام سكر نبدا نزيد فيهم بشوية بشوية لين نتحصل على مارانك. من بعد باش ناخذ les poudres نتاعي اللي هما 35 غرام فرينه مع 75 غرام لوز مرحي مع 75 غرام بفريوه مرحيه، باش نصفيهم ونزيدهم على المارانج نتاعي ونخلط بشوية بشوية من غير ما نطيح l'appareil باش نتحصلوا على ال biscuit dacquoise. باش ناخذو pochette نحطو فيها l'appareil نتاعنا ونعملو deux cercles يبداو قد بعضهم. بعد ما نشكلو الدورات نتاعنا باش ناخذو شوية سكر محور ونرشوه فوق ال biscuit dacquoise وندخلوه لل four. توا باش نحضروا ال crème mousseline. donc باش نجيبو ال crème pâtissière اللي حضرناها في الاول مع ال praliné اللي حضرناه زاده قبيلة مع 180 غرام زبدة بحرارة الغرفة، باش نركضوا شوية ال crème pâtissière باش تولي طرية، ومن بعد نزيدوا بشوية بشوية الزبدة وحنا نركضوا لين نتحصلوا على قوام باهي. من بعد نزيدوا ال praliné نتاعنا وهكاك نتحصلوا على crème mousseline praliné. خذيت les deux biscuits dacquoise اللي حضرتهم، حبيت نقصهم قد بعضهم puisque انا مانيش professionnelle، ما عنديش un porte-pièce في الدار ونتصور برشا عباد كيفي. donc خذيت غطا نتاع كاسارونه وقصيت به les deux biscuits dacquoise نتاعي باش يبداو قد بعضهم بالضبط. نحطوا الطبقة الاولى ونحطوا عليها ال crème mousseline اللي عندنا ونخدموها بالقدا بالقدا ونحاولوا ما نخرجوش على الحواف، وبعد نحطوا الطبقة الثانية فوق منها ونحطوهم في الفريجيدير. بعد ما حطيت الطبقتين على بعضهم، باش ناخو sucre glace ونرش بيه الطبقة الفوقانية. هذه كانت recette نا متاع اليوم، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتخلوني تعليقاتكم.